يا عداوة ما ديلاش بسلوش اسيز نارو اسيز نارو كايتو بوشو سيبوش جو تو نيفا تو نيد تو نيسو دروا انت بتزعق ليه يا جدع انت يا بالعمدة في ايه انت بتجعر ليه يا جحش انت وان اون يا نار اون بو سيبو كورو وانت مالك انت مالك الارض ارضي والقش قشي اولع فيه بكيف كيفي بابا جريت كو نو نمورش تو ديلت كو يوه بوغاسيت ريبا انت هتعصبني ليه هاتولي جون اسحب يا عمدة ابو العمدة عشان ماجد بيتكتك والله بيتكتك خلص بقى يا ابو العمدة عشان نروح نتغدى أنا مش لاقي نفسي في الفلاحين إيه هي؟ مش لاقي نفسك؟ طب ما تدور في الدولاب جوه حلوة حلوة طب إيه قولك بقى؟ أنا عينتك شيخ الغافر وادي البندقية هي بندقة؟ وإنت يا أستاذ أحمد أنا هعينك شهبندر التجار لا أنا عايز أمسك الزريبة امسكها يا أخويا بيتك ومطرحك حلوة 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 ما انتوا بقى بهايم زي بعض وحشة ولا ايه؟ كاري ربنا يخليك بقول لك ايه يا ابو العمدة؟ عايز ايه يا بغل؟ انا زهقت من موضوع الشيخ الغفر ده ما تيجي نلعب اي حاجة كله التيروريت كسبنا كلنا؟ ارجع يا الغدا بقول لك ايه يا هشام يا ماجد يا جناب العمدة قول انا زهقت من القعده لوحدي هنا والصراحه عايز اتجوز ما تجوزني البنت سابيني سابينا بنت ماركوفيتش لا سابينا بنت سافيتش ايه دي ماشيه مع الواد جاك ابن مودريتش دي ما خلتش يمكن ما دخلتش حلوه يا اتش نكت يا ولا نكت أنك لا لو عايز بقى تنكت يبقى فاهمي نكت يا فاهمي اسمع دي لا بيقول لك حلق شط كوره جت في المقص حلوه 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 طب اسمع دي بيقول لك قزم عمل بومبه الشقلب الشقلب في الهوا كل يا بغل الشقلب في الهوا كل يا بغل واضحك مش فاهمين حاجه بهايم بهايم حاج بقولك ايه يا فهمي ما تقوم كده تقول لنا شعر ساعه العصاري نحبس بيه الاكله الحلوه دي ماشي اسمع بقى الشعر بتاعه منجها هنقول هنقول ايه فلاح فلاح وشايل فاسه لا هم رزقه لا هم رزقه ولا شايل هم ناسه بيفكر ألف مرة بيفكر ألف مرة ولا يكتب ولا يحسب في كراسه محتاس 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 في نفسه مش لاقي كلسون مقاسه الله يسلم فمك يا احمد يا فهمي تأسيفة للراجل ده سقفوه يا جدعان يا تكنيلة رقصنا في الاخر شوف ده خلاص يابا الا بقول لك ايه يا هشام يا ماجد يا جناب العمدة قول انا زهقت من الدوار ده الدوار ده مش من مقامك لازم تعمل دوار كبير انت بقيت صاحب مين